أحبتي في الله، سأشارك معكم درس مفيد وهو مزرعة الآخرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل له الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال إذا أصبح لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وهو الحمد وهو على كل شيء قدير، كان له عدل رقبة من ولد إسماعيل وكتب له 10 حسنات وحط عنه 10 سيئات ورفع له 10 درجات، وكان في حرز من الشيطان حتى يمسى. وإن قال إذا أمسى كان له مثل ذلك حتى يصبح. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى في اليوم والليلة 12 ركعة بني له بيت في الجنة